لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا شريك له، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول عليها نحيا وعليها نموت وعليها وبها نبعث إن شاء عفوك ورضاك يا رب، تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا واختم بالصالحات أعمالنا واغفر لنا واغفر لنا ولوالدينا يا رب، يا رب، يا رب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير، واستجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا واهلك أعداءنا وأكرم شهداءنا وألف بين قلوبنا واجمع على الحق كلمتنا يا رب. لي فيك يا أرض الحجاز حبيب، صلي وسلم وبارك على لي فيك يا أرض الحجاز حبيب نور العيون، نور العيون، نور العيون، نور العيون وللقلوب طبيب. لي فيك يا
للأرض محمد في الأرض أحمد في الأرض محمد في الأرض أحمد في الأرض محمد في الأرض أحمد وفي السماء وفي السماء شفيعي ضمين حبيبي شفيعي ضميني وفي السماء محمود عند الإله مقرب محبوب قد جاء بالقرآن وحيا صادقا شرعا شريفا ليس فيه لغوب وله بطيبة روضة من زارها نال المنى من زارها نال المنى من زارها نال المنى من زارها نال المنى وأتاه يا رب يا رب يا رب
لك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا وانصرنا على أعدائنا. اللهم خلص القدس من اليهود، اللهم شتت شملهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم بدد جمعهم، اللهم اجعل بأسهم بينهم شديدا، اللهم أذلهم بأيدي المسلمين، اللهم أذلهم بأيدي المجاهدين، اللهم أنزل عليهم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. آمين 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 يا رب يا رب يا رب. الصلاة والسلام عليك يا من كان وجهه كالشمس وضحاها وجبينه كالقمر إذا تلاها وشرعه كالنهار إذا جلاها وأنزلت عليك يا مولانا آية فتناها. قد نرى تقلب وجهك في السماء، فلا